السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبه للناس اللي يعني عاد غادي يبداو في الخياطه، ما عمرهم خدموا بالماكينه او ما عمرهم جربوها وبغاو يتعلموا يخيطوا. اول حاجه غادي ديروها ان شاء الله هي الماكينه خصها تكون مريقله اولا. شوف انا نخيط بالخيط الكحل يعني باش يبان لكم في الابيض. آه، اول حاجه قلت لكم البنات غديروها هي هذه، يعني غادي نمشي رجلي دابا برجلي باش كنخدم، يعني خصني نضغط عليها بشويه، يعني ما نديرش هكا تهرب ليا، ما نبركش بالجهد، يعني كنمشي نبرك عليه بشويه حتى كيزيد بشويه هكا. خصني نتعود ان الخياطه نكون كنتحكم فيها برجلي بهذه الطريقه هذه اول حاجه خصكم ديروها، لانكم تطلقوا رجليكم في الماكينه. خصني نكون غادي بواحد المستوى بحال هكا، يعني ما تمشيليش هكا وما تكونش خفيفه شويه. كما كتشوفوا بما ان الغرزه عندي شويه مكروزه بحال هكا، حيت كتشوفوا الخياطه يعني كتجي مكمشه بحال هكا، كتعرفوا باللي الخيوط راه مزيرين. كنجيو لهاد الكانيت هذا ديال الخيط، وكندور هاد الفيس الثاني، يعني هذا ماشي هذا الاخراني، هذا الكبير شويه كندورو واحد شويه، يعني ما كندورش بزاف غير واحد شويه وكنجرب. وكذلك حتى هذا هنا فوق، يعني حتى هذا، يعني الا كان مزير الخيط خصني ندور هذا نرخفو، لان هاد الرجلاجات كيبقاو على حسب النوع ديال الثوب اللي راني كنخيط فيه. من بعد كنبدا نخيط ونقارن مع هذيك الخياطه الاولانيه. كما قلت لكم كنحاول نمشي في نيفو واحد، يعني ما تهرب لياش رجلي في الماكينه وما تكونش عاود خفيفه بزاف، يعني نمشي في مستوى واحد بحال هكا، بحال هذا الشكل. اول خطوه لتعلم الخياطه هي هذه، يعني تاخذوا الطرف كما قلت لكم ديال الثوب، تريقلوا الماكينه وتمشيو بهذه القضيه هذه، تمشيو الغرزات، يعني تتحكموا في الخياطه، تحاولوا تلقاو ان رجلكم كتمشي في يعني في مستوى واحد، يعني ما كتضغطوش بزاف وما كترخفوش بزاف. وكذلك تحاولوا تجيبوا الخطوط يعني مقادين. من بعد غادي تعودوا انكم تجيبوا خط حدا خط، يعني متوازيين، ما يكونش غادي وكيعواج. يعني كما كتشوفوني انا ما جلستش نتقن، لكن بغيت غير نوريكم الطريقه. ملي تعود رجلي تمشي بهذا المستوى كنعرف راسي باللي راه الماكينه ولفتها، يعني وليت كنتعود عليها. هاد القياسات اللي كيكونوا عندكم هنايا في هاد البلاصه هذه استغلوهم. مثلا انا نوريكم، مثلا بغيت نطوي هذا، مثلا بغيت ندير ديك العطفه الاخرانيه، مثلا بغيت نطوي الثوب بحال هكا، غادي نستغل الخط الاولاني او الثاني على حسب اشنو اللي بغيت ندير، على حسب يعني الطويه قداش بغيت نديرها. ما كنستغل هذا الخط هذا الاولاني، يعني كيفاش كنستغلو هي انني كنطوي الثوب ديالي بهذا الشكل، وكنحاول هاد الجنب الحاشيه ديال الثوب تكون على قد يعني هذاك الخط. بهذا الشكل هذا كتجيني يعني الخياطه مقاده، وكنمشي بشويه عليا حتى كنطلق يدي. يعني هذا الشيء راه كيخصو الوقت وكيخصو الانتباه وخصو الصبر، كما قلت لكم دائما نمشي وانا كنخيط. نوريكم كيفاش دابا جا هذا الشيء، جا مزيان كما كتشوفوا. انا درت بالكحل كما قلت لكم باش يبان لكم الطريقه ديال الخياطه. مثلا بغيت ندير طويه بحال هكا عريضه، كنستغل الخط الثاني، يعني كندير على حساب ان الحاشيه ديال داك الثوب هذا الشكل، ولو بوين داي يعني كان هاد نقطه النهايه كنأكدها دائما، يعني كنبرك على هاد مارشارير، ديري هكا، يعني هذه كنبرك عليها ونخيط اللور، نطلقها غادي تزيد للقدام بهذا الشكل كما قلت لكم. وكنستغل هاد الحاشيه ديال الثوب تجي مع داك الخط الثاني، وكنبدا نخيط عادي. حنا نحبسو هنا. مثلا بغيت نزيد خط حداه، يعني بغيت نزيد خط حداه ويجي على هاد الخط الثاني يعني الاول. اش كندير باش كيجيني بحال داك الخياطه ديال الكيطماط، مثلا الا بغيت نديرها كتجيني مزيانه. نوضع الحاشيه ديال الثوب اللي هي هذه مع هذا الخط الاول، وكنمشي بنفس الطريقه. كما كتشوفوا كيجيو جوج خطوط مقادين وما عنديش فيهم الديفو.
خاصكم ساعات طويله يعني تعودوا تطلقوا رجليكم في الماكينه. هذا ضروري في الاول، يعني ما تدوزوش تفصلوا وتبغوا تخيطوا وتجيكم الخياطه مزيانه ومتقونه وانتم مازالين عاد كتبداو التعلم. هذا كنت نهضر على الناس اللي يلاه يعني شراو الماكن وعاد بغاو يبداو يخدموا. كما قلت لكم كتستغلوا دائما هاد الخطوط فاش تبغوا ديروا خط مستقيم، وكذلك تعودوا رجليكم على انها تمشي في مستوى واحد. نتمنى يكون هذا الدرس هذا مفيد لكم بالنسبه للناس اللي بداو، وان شاء الله مازال غادي نفيدكم بالاشياء كلها اللي كنعرف ان شاء الله. نخليكم دابا، السلام عليكم.